السلام عليكم حبيباتي، خواتاتي، صحاباتي، كي راكم بخير غاية؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الحمد لله يا ربي. الشيرات خواتاتي، جبت لكم اليوم روتين تاع نهار الجمعة، شافيه كما قال لك طعام، شافيه قضيان، شافيه تخمال. و des fois القضيان والله لا يطيح كما قال لك عليك ضربه واحدة، تقولي الارض تنحل والقضيان يولي يخرج، malgré تكوني مسيقه تكوني منقيه، بصح يجي داك التخمال يجي. اخواتاتي، جمعه مباركة كاع عليكم، ما تنساوش ال j'aime و commentaire و partage الفيديو لاختكم صوريه خواتاتي، ونقول لكم صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. surtout اليوم الجمعة، كتروا كتروا التسبيح، كتروا الاستغفار، كتروا خواتاتي، هذا ما ينفعنا، هذا ما ينفعنا يوم لا ينفعنا لا مال ولا بنون ولا قضيان ولا دار ولا château ولا فيلا ولا خدمة. ما كاش حاجة اللي تنفعك، تنفعك غير الاعمال تاعك وتنفعك غير العمل الصالح والاستغفار. كتروا الاستغفار خواتاتي، راه يفتح بيبان الخير، راه يجي معه الارزاق، كل حاجة راهي كما قال لك تجي مع الاستغفار. الحمد لله يا ربي، استغفر الله واتوب اليه، دائما نقولوها. الشيرات هنا ال ménage تاعي، هادو الحوايج كانوا منشورين ثم كانوا ناشفين، وكانوا هادو قلعتهم، بكرت عليهم الصباح خواتاتي، قلعتهم كاع كما راكم تشوفوا. ما نخلوش حوايجنا كما قالك يقعدوا يومين 3 ايام في الحبل، خاطرش علاه هي كما نقولوا حنايا لا خرجت الشمس بزاف غادي la couleur تاعهم كاع تروح، وغادي تاني داك طاحت النوله يزيدوا تاني يتنداو. كي تشوفيهم حماو ça y est دخلي حويجاتك، حويجات وليداتك. هادو دوك ال sac à dos تاع بناتي غسلتهم، هادوك المطارح كما راكم تشوفوا قلعتهم كاع، نفضتهم وقفتهم هكا مع الحيط تاع الماريو، وخليت ديك الشميسه تضرب فيهم تاع الطاقة. قلعت لهم هاد الغلافه تاع المطارح وبغيت ندير لهم غلافات وقت اخرين صافي نبدل لهم بيناتهم. هذيك الناموسيه شوفوا الشيرات هنايا جاية coffret، راهي رفدت لي علامة خواتاتي، دارت لهم قطانيهم، دارت لهم صوالحهم تما كيما راكم تشوفوا هنايا، دارت لهم كاع صوالحهم خواتاتي هنايا. هنا غادي كي شغل نقلع ونمسح ونعاود نرد. هنا مسحت لهم كاع الغبرة من ديك الناموسيه تاعهم. كون مشي حنا نمسحو، مشي حنا كيما قال لك نقو، والله المساكين ياكلهم الدود، ياكلهم الدود. غير ربي يخلينا صحتنا ونوقفوا معاهم. هذا ما كان خواتاتي، مسحت كاع ديك الغبرة. هادو شوفوا هذا اللي عندها نقولوا حنا زوج بنات ثلاثة، ولا عندها ثلاث ولاد ولا زوج ولاد، دير لهم الناموسيه تاع superposée، تنفعك علامة وتخلي لك البلاص. بصح عارفين شا تشري، ماشي تشري كيما قال لك هادوك الراشيين ينقز ولدك ولا بنتك تنقسم على زوج، لا شري من هادوك المتان كيما هادو جايين لوح bois، اللوح علامة خواتاتي، جايين متان متان، تجريهم تمسحي موراهم ما يقولوش يا راسي. وهادوك السداري تاعهم هذاك شغل ما يطيش، راه مسمر بال هادوك les barreaux راكم تشوفوا فيهم الباروات هادوك لاصقين بالمسمار. ها بنيه. ومن بعد قلت لكم شريت خواتاتي المطارح تاعهم كاع، نفضتهم وخليتهم في الشميسه علامة. وجبت هاد les housses تاع المطارح تاعهم، هادو علاه ملاح. كي ديري هاد les housses تاع المطرح ما ديريش سنسله غير على الجنب صغيرة تغبنك باه تدخلي المطرح، جيبي كاع السنسله ديريها صور ودور على المطرح صافي، غير تحطيها وتحطي المطرح وتدوري السنسله، ما تنغبني، ما تولي كيما قال لك تجري في داك المطرح وتدخلي في ديك la housse ما والو. ها والله الصحة راهي قليله وماهيش كاينه، ورانا كيما قال لك حنا رانا نفورسو على رواحنا خواتاتي، والله لا حنا رانا نفورسو على رواحنا. ما نبغوش نخلو دويرتنا موسخه، ما نبغوش نخلو فراشنا موسخ، ما نبغوش وليداتنا يرقدوا على الوسخ. هذه هي، ربي يعطينا صحتنا ويقدرنا، وحنا تاني ما نفورسوش على رواحنا. كيما هاد les housses هادو شوفي تحلي غير السنسله، توقفي داك المطرح هكا ديريه بالطول كيما درتو انا، كيما كتشوفي حطيتو كاع في الارض هكا، وتدخلي داك المطرح تاعك وتفوتي السنسله. هذه هي، ما تبقاي متعافره معاه ما جنابك يطيحوا معاه. هاي الشيرات. وهنا دوك القطاني راكم تشوفوا فيهم قلعتهم تاني، نزيدهم لهم هكا نفرشهم لهم des fois مع المطرح باش يدفاو. راني دايرت لهم قطاني، راني دايرت لهم les couettes، راني دايرت لهم الحمد لله يا ربي، ربي يدوم النعمة ان شاء الله خواتاتي، والصحة والستر ودويره تنسطري فيها انتي ووليداتك بزاف عليك، ما تسحقي والو من الدنيا. شوفوا شيرات ال carrelage هذا la dalle de sol هذه تاع بيت الشيرات، شوفوا هداك الخوا راكم تشوفوا. هاي وانا هاد la dalle de sol ان شاء الله باذن الله غادي نعاودها، غادي نعاودها بربي. قلت لكم كل خطره نعاودو حاجة، نبداو بالحاجة نقولوا حنا اللي تبان واللي قاويه، كيما ال couloir كيما الكوزينة. زعما الحمد لله الدوش مازال فيه شوية خدمة. هادو الصوالح اللي بدينا بهم، ودوك نبداو بالبيت ان شاء الله بربي. عندي هاد البيت برك اللي la dalle de sol تاعها. ماشي نقولوا حنايا مكسرة ولا لا، هي شغل راه كاين داك الخوا بين الحبة والحبه. كنت تشوفوا ديك الكحوليه هكا، هذيك ماشي كحوليه ماشي وسخ، هذيك الحبة تاع la faïence تاع la dalle de sol كشغل راه فيها الخوا لداخل هكا. هايوا ما نعرف، انا قلت لها نديرو لها السيمه البيضاء ونفوتو كاع عليهم كشغل نغلقوها، parce que كاين غير هذا الوسط ملغات كاع علامة جاية كاع نيشان، هذا الوسط برك اللي كشغل السيمه طارت منه ضربه واحدة. هنا خواتاتي راني الاخر في المطرح، سقمت المطرح هكا وقفته في طوع نحطه في بلايصهم. وهنايا الشيرات هنا المخايد تاني بدلت لهم المخايد، درت لهم مخايد واحد اخرين هكاك، وسقمت لهم بيتهم وسيقتها لهم ونقيتها لهم، مسحت لهم الغبرة والحمد لله يا ربي. شوفوا البيت كي راهي تشعل، راهي نقية نقية الحمد لله. وانا ندير لهم القطاني نبدل لهم خواتاتي، دوك من بعد يامات يامات نقلع لهم هادو وندير لهم واحد اخرين. وغسلت هادوك المخايد مع هادوك les housses تاع المطرح، غسلت كل شيء هيا ونشرتهم هنايا مع الطابليه تاع بنتي الصغيرة، غسلت كل شيء ونشرتها خواتاتي. ورجعت هنايا للطعام، الطعام تاعنا كيما قال لك تاع العراس، الطعام شباب الله الله درته كيما يقول لك والله لا يستاهل بين يديكم خواتاتي. واحد الطعام ما نقول لكمش كي جا. وديروا هذا مولا شباب خواتاتي، وديروه في الرقيق ما تشوش الغليظ، شرو طعام الرقيق يجي شباب ويجي خفيف، تاكلي ما تاكلي منه ما يقهم ما يضر ما والو. درت انا قابسه كاملة في طوع باش يفطروه ونخرجت زلافه ولا زوج كيما هكا صدقه واحد كما قال لك على والديه ولا قويماته وكاع وعلى وليداته والحمد لله يا ربي. درت هذاك الطعام، فرغت ديك القابسه كيما شفتوها، زدت شوية تاع الملح شوية تاع الزيت، نشربها كيما هكا بالزيت باش الطعام تاعكم يجي شباب ويجي شغل مفرز على حبه. الاولى ديروا له زوج مغارف تاع الزيت كيما هكا، ومن بعد شمخيه بالماء وخليه يتشرب ما تخافيش منه، ديري له الماء هكا الاولى رشيه ومن بعد فرغي عليه شوية تاع الماء هكا وخليه يتشرب، ما تخافي منه، ما تقولي بلي غادي يخسر لي، ما تقولي غادي يتعجن. غطيه بسربيته وخليه واحد 5 دقائق 10 دقائق وارجعي وروحي هنايا ديري كما قالك المرقه تاعك. المرقه انايا غادي ندير فيها؟ غادي ندير فيها شوية تاع الزيت شوية تاع اللحم والخضره راهي باينة، وراكم معايا خواتاتي راكم معايا. انا درت الطعام وكي درته تعرفوا شا درت؟ جبت كاع كيما قال لك واحد الزلافه كانت عندي بيها بصوالحها زعما مخليتها غير للضياف، بعد قلت والله العظيم الا جبدتها وناكل فيها. الواحد ما راش ضامن عمره، والواحد ما راش ضامن روحو بغى يعيش كيما قال لك الدهر، ولا غادي يعيش 100 سنة ولا 80 سنة، غير ربي اللي عالم بيها. تجبدي معناتك وكولي فيهم، ماشي كيما قال لك تخليهم طبسي فوق طبسي و service فوق service، تشريهم بالغلا والكوا وما تاكلي فيهم ما تشربي فيهم. لا حبيبتي، ضيفي عمرك وخرجي ديك السلافه وكولي فيها، ماشي تخليها كيما قال لك للضياف. الا ما كاش الضياف، ها ولا جا الضيف مرحبا به، ياكل في اللي ناكلو فيه. قالت لك وحده انا، قالت لك اما تشري القش وتشري المواعين وتشري، قالت لك وخري ما الطريق تدخلي، قالت لك لدارها، قالت لك المواعين تاعي يتكسري وما يكملوش، هادو les services على كل طبع، هادو كيسان على كل طبع، هادو قالت لك ترمويات على كل طبع، البراريد على كل طبع، قالت لك كل حاجة. تقولنا لا ما نجبدش، خلوهم للضياف، لا داك الكاس ما نشربش فيه للضياف، لا ديك الزلافه ما ناكلش فيها تاع الضياف. قالت لك ميمتي توفات ميمتي، قالت لك وبويا تزوج، قالت لك جاب المراة، قالت لك ماما قفلتش 40، ما قفلتش 40، قالت لك ودخل العروسة. قالت لك كي دخل العروسة بالله علينا الباب، قالنا هذا القش قشي والماعين وماعيني، والمراة دير كي بغات، ما كاش فيكم اللي تقلب ولا اللي تدي. هايا قال لك حنا درنا يدينا على خدنا وسكتنا. شا تفكرنا؟ اتفكرنا امنا مسكينه اللي كانت كيما قال لك تشري المواعين، تشري ال service بال500 بال600، تشري تصيب هكا كيسان، تشري علاه غير الضياف وما تاكل فيهم ما تشرب فيهم. نهار اللي داتها قال لك الغراره وندير عليها قنطار تاع التراب، هايا قال لك جات المراة ولات تاكل وتشرب. قالت لك من نروح لدارنا، قالت لك نصيب المواعين اللي كانت تما عزتهم واللي كانت تما ما تجبدهمش واللي كانت مخليتهم غير للضياف، حنا بناتها وتقولنا ما تاكلوش فيهم، حنا بناتها ومن نغسلوهم تقولنا استحفظوا تكسروهم لي. قالت لك نصيبوهم في الكوزينة فوق ال potager محطوطين، مرتبه تاكل وتشرب فيهم، اللي تكسر بحر عليه ياك، خاش ماشي هما اللي شراوه. على هذه اللي قالت لك حلفت ما نزيد، قالت لك ندس للضيف الحاجة، قالت لك شريتها ناكل ونشرب فيها، ناكل ونشرب فيها معليش ولا تكسرت بحر عليها، نروح قالت لك نشري. شوفوا حباباتي وخواتاتي، ما تروحوش تدسوا، ما تدسيش، قال لك العمر ربي هو اللي ضامنه وربي اللي عارف الاجل. جيتي وال service شباب وعجبك، والله حطيه شربي فيه زوج خطرات ثلاثة أربعة، وعاودي تاني رديه لبلاصته دسيه، وعاودي خطرة واحدة أخرى تجبديه وبدلي، خطرة جبدي ال service وشربي وكولي فيه، وعاودي كما قال لك غسليه وعاودي رجعية لبلاصته، اجبدي ال service الاخر تاني وشربي كما قال لك وكولي وشربي فيه، وعاودي غسليه ورجعيه لبلاصته، وانت راكي درتي كاع على معينك، ما تغيضك عمرك ما والو. ما تقولي شيته بالغلا والكوا وبقى من مورايا يقعد للوراثه ولا يقعد للراجل يعاود يتزوج ويدخل المراة. هايا حبيبتي، درت هنايا المرقه تاعي راهي طيب كما راكم تشوفوا، درتها الله الله شي نقول لكم على ديك الريحة. ونعطيكم تاني واحد النصيحة خواتاتي، ما تكتروش المراقي، ديري المرقه تاعك قد ما تغطي اللحم ولا قد ما تغطي الدجاج. ولا اللحم تاعك كان عاصي ماشي طياب، ديري فيه مغرف سكر مع الاول كي تبداي تقلي في اللحم، كي تشكي فيه باللي راه نقولوا حنايا عاصي وماش باغي يطيب لك، كي ديري داك اللحم تاعك مع البصل وكاع، ديري هذيك مغرفه صغيرة تاع السكر، مغرفه صغيرة تعطيه واحد الطراوه ما نقولكش. درت هنا الطعام تاعي فور التفويره الاولى، فورته التفويره الاولى كما راكم تشوفوا، لاخرت عليه الماء، فرغت عليه الماء، وهذاك الماء في القصعه نعاود تاني نرده عليه كما هكا من الفوق خواتاتي. هذاك الماء اللي هود من الطعام الاولى كي تخرج كي تقلعي الطعام تفرغي عليه الماء، هذاك الماء اللي هود هكا من الكسكاس عاودي رجعية عليه من الفوق، هايوا كما هكا، وقلبي الطعام تاعك وبداي تسقمي فيه بالمغرف تاع اللوح ولا بال spatula تاع السيليكون. ما ديريش المغرف تاع الحديد وما ديريش يدك راه حامي يزلط، هايوا يكون حامي يزلط ما طيقيش له غالب، ما طيقيش. ولا درتي يقول لك غير الصابرة هي اللي تصبر هي اللي تقلب الطعام حامي. ها بنيه هنا قاع فركتو كيما هكا، هيا ونخليه يبرد ومن بعد نديره يفور التفويره الزوجة. هيا هنا في التفويره الزوجة خواتاتي شنديرلو، نديرلو الدهان كيما هكا، هيا ونبدا كيما قال لك الاخر فيه ندهن فيه غير بال spatula كيما هكا، كي شوية يدفى نروح ندير يديا ونبدا ندخل في داك الدهان. هاي والشيرات والزوج الطعام ديك شوية اللي بقات درت لها شوية تاع زبيب مع شوية تاع طعام من الفوق وخليتها تفور. حنا نديرو كيما هكا، نديرو شوية تاع طعام، شوية تاع زبيب في الكسكاس ونديرو عليه شوية تاع طعام هذاك اللي نقولو حنايا نسقمو به الزلافه من الفوق، نسقمو به هكا نزوقو به الزلافه من الفوق. درت هذاك الدهان تاعي ايا وهنايا خواتاتي ردمته كاع في وسط الطعام كيما هكا وخليه يذوب، خليه يذوب ومن بعد بداي تخلطي، ما تغبني روحك ما والو. قلت لكم واحد الطعام جا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا راه يبخر ايا وراني بيديا وراني كما قال لك نخلط فيه. معليش انا الصبر، يقول لك الصابرة هي اللي تلم، هي اللي دير كيما هكا، ترفد الطعام حامي وترفد الكوكوطه حامية وترفد القدرة حامية. الصباره، المراة الصباره الحمد لله صبرنا وصبرنا ومازالنا صابرين، ويجعل ربي كما قال لك ياجرنا على الصبر تاعنا، ويجعل ربي يكون معنا في ميزان حسناتنا ان شاء الله خواتاتي. وهنايا شو بغيت نقول لكم، بغيت نقول لكم الفيديو اللي حطيته لكم البارح ما طلعتوهوليش خواتاتي. هنايا من الفيديو هذا ماذا بكم تدخلوا على الفيديو تاع البارح وطلعوا لي فيه les vues وديروا لي j'aime خواتاتي. هنا جبت الزلافه كما راكم تشوفوا، شوفوا زلافه عرضت روحي، قلت لكم عرضت روحي وعرضت بناتي وعرضت الزوج وقلشت روحي في داري. هذه هي انا الزبيب اللي كان عندي، هذا زبيب الكحل، ما كانش عندي زبيب هذاك اللي موالف نديروه الاصفر، وهذا الكحل ها بنتي وبنتو كي الشابة كديريه بالطعام يجي علامة شباب خواتاتي. هيا درتها غير هكا بالزبيب الكحل، بصح جا شباب، جا شباب وكزبيب زبيب غير هذاك كحل ولا اخر اصفر، وهذا حبتو كبيرة زعما من البعيد تبانه، من البعيد تشوفي باللي راكي دايرة الطعام بالزبيب. مرها لكم ان شاء الله هذا الطعام ان شاء الله في افراحكم ان شاء الله بربي، في افراح وليداتكم ان شاء الله بربي، في ديروا فرحه ولا وعده تاع السكنة ولا فرحه تاع قرايه، فرحه تاع خطوبه، فرحه ان شاء الله. كاع نتمنى لكم هذا الطعام خواتاتي. وهذا روتيني تاع نهار الجمعة. شوفوا داك الزير كي جبته، يا هذا نخليه هنا هكا في ال bibliothèque، ياه قولوا لي نخليه هكا في ال bibliothèque، ما ناكل ما نشرب منهم ما والو. لا حبيبتي، كل خطره نجبد كيما قال لك حاجة ناكل منها، وكل خطره نجبد service نحطه ونسطاليه وناكل ونشرب هايوا ونغسلهم ولا تكسر بحر عليها. انا جبته مشي هو جابني. هنا درت شوية تاع الطعام، شوية تاع المرقه هيا، والطعام تاعي شوفوا كي جاب اللحم والبيض وكل براش تاع البيض. والزبيب والخضره. شا نقول لكم جا بنين بنين بنين، عسل عسل. هيا وهذاك اللبن حنا نشرو تاع القرعه، انا ما نبغيش اللبن تاع الشكاره خواتاتي مع الطعام، نبغي هذا صومام تاع الاخر تاع القرعه. والكيسه نشوفو جبتهم، قلت لكم جبت كاع ال service تاع الطعام. ها والله خواتاتي، كولي وشربي، كولي وشربي وجبدي معناتك، ماشي تبقاي غير دسي. عندك بدعية شابه لبسيها، عندك ما تقولش نخليها غير للحمام، لا، ولا نخليها لك كاش مضلة، لا، لبسي لبسي جلابه شريتيها جديدة لبسيها، حجاب جديد تاني لبسي وخرجي به، معليش روحي تشري به ورواحي. ديري كيما هكا، عندكم مواعين اكيد داستهم، روحي جبديهم جبديهم، وكيما قال لك كولي وشربي فيهم ومولاها ربي. نقول لكم بقاو على خير، جمعه مباركة، ونتلاقاو في روتين جديد. ما تنساوش j'aime.